كوه شار، الجبل والشلال، هكذا يلقب أعلى شلال صناعي إيراني يتساقط من ناحية سلسلة جبال خلج في مدينة مشهد شمال شرقي إيران، حيث يصل ارتفاعه 190 مترا في مشهد يجذب سكان المدينة. منظر خلاب وكأنه طبيعي، إنه قريب من منزلي وقد استمتعت بوجودي هنا. الاستماع إلى صوت المياه والنظر إليها يهدي الإنسان هدوءا يبعده عن ضجيج المدينة وتلوثها. لرفع مياه الصنابير المعاد تدويرها إلى قمة الجبل يحتاج الشلال إلى 3 مضخات، وعند النقطة النهائية للشلال يبدأ نهر بطول 300 متر ليصب في بحيرة تسع 4100 متر مربع. 8 أشهر هي الفترة الزمنية لبناء هذه الحديقة بمعدات ومواد تتناسق تماما مع بيئة المكان، كما تحرص إدارة الشلال الصناعي على عدم هدر المياه والكهرباء من خلال برنامج تشغيل يبدأ من 6 مساء حتى منتصف الليل في موسم الصيف. 8 أشهر هي الفترة الزمنية لبناء هذه الحديقة بمعدات ومواد تتناسق تماما مع بيئة المكان، كما تحرص إدارة الشلال الصناعي على عدم هدر المياه والكهرباء من خلال برنامج تشغيل يبدأ من 6 مساء حتى منتصف الليل في موسم الصيف. أمير جابر، العالم، مدينة مشهد.